كيف بلبس اني جاي ضيف من منبج لهين ساغني غنية كردية زين وزينابي هين في منطقة عفرين. بحيي كل الكراد، بحيي كل اخوتنا الكراد، بحيي كل شيء موجود. ليه زين زينابي؟ روح يا حبيبتي روح. ليه ما انا معلومة كان كبر ملي نمينا ملي طبعا ما في بزق، ده في أورك معلش. زينا ماما أخوك إنه بشوار تزاني كيف شافرها أسكبر شيء بقى أسكبر أجر قادر ورام مشوار من بيشار سادنا جوارام نام عرضي عفرين دو نام ملاتي خاكر دو دولي أبر من بليلي أني مش عارف شوي كردي. أني بحيي كل شيء موجود، بحيي طاولتكم، بحيي كل شيء موجودين، واحلى شباب الكراد اخونا الكراد. بحيي كل شيء موجود، كراد عرب ارمن كليتنا واحد. بحيي كل شيء موجودين، بحيي كل شيء قبض يوم. أبر بليلي أسكبر بليلي أسكبر بليلي ليه زينب ماما طفل الكاميرات. اني اليوم ساخر، اني بطلت حفلة كلها من هيك.